اهلا. مساء الخير. مساء النور، تفضل. على ذكر الخناقة، شلون قدرت على هذا الوحش وهو قدك 3 مرات؟ شغلي مو بالعضلات ولا بالحجم، شغلي بالعزم وبالقلب. هلا انت عندك عزم انت؟ هو انا صحيك تعرفي عمو عراب مثل كتافك، بس انا جسمي مثل الحديد. يعني انا جسمي مو مثل الحديد؟ ماشي الحال، رح فرجيك بعينك. شو ما قلت لي، شو رايك بهالعضلات؟ يا الله يخلي لك اياهم. لا تخاتلي علينا وتسلبها، ارجينا عضلاتك يلا. ليش عم تضحك؟ ما انت عصاية طقي، هات فرجينا عضلاتك لشوف. ماشي الحال، شي مرة بروح عليك على المسبح بورجيك اياهم. لسه بدي استنى للمسبح. شوفي، بوست ايدك فرجيني كتفك. ريان ريان كيف ماما؟ ريان ريان.